واجبات دفاعيه. عدم قناعته بزيدان والحماد. هو لا زيدان ما مقتنع من ناحيه واجبات دفاعيه. علي الحمادي ذهب ضحيه لتالق ايمن حسين، وانا دائما اقول اليوم في المنتخب الوطني لو موجود إريك هالاند المان سيتي، لو موجود يجلس احتياط الايمن حسين ويا كاساس. انا متاكد ويا كاساس. حتى لو هالاند ليش؟ حتى ليفاندوفسكي، لان الايمن حسين متالق مع المنتخب من افضل هداف في اسيا، افضل هداف في العراق، دائما 90% من اهدافه عن طريق ايمن حسين، فهالاند ما يلعب اساسي معه لانه هو مهاجم واحد. هذا قصدي بعدم قناعته بزيدان. يعني هو القرار إله، بس اليوم ما حق واحد يختلف على زيدان قيمه عاليه بالمنتخب الوطني. اليوم هسه انت انا وياك نتمشى ونشوف اطفال يلعبون، اثنين نتفق نقول هذا خوش لاعب مبين يعني لامع. زيدان من يعني ما تقدر تقول عليه مو خوش لاعب، بس ما تقدر مستحيل، بس هي قناعات. كاساس قال عليه مو خوش لاعب. لا مو قال عليه مو خوش لاعب، هو يشكل على حسب ما يفسر، يشكل على وضعه الدفاعي. هو قال كذا مره قال يحتاج لعمل على الجانب الدفاعي حسب ما يفسر. بس اليوم من تقول لي زيدان اقول لك انا كذا مره مصرح اقول يعني جريمه بكره القدم زيدان ما يكون اساسي بالمنتخب الوطني. وزيدان الحلوه بشنو اعتماد كل اللاعبين، زيدان دائما يفكر خارج الصندوق. لا زيدان يحتاج يلعب زيدان بالثرو باص، يسوي لك بالدبل باص، ما متوقع يعطيك هو خارج الصندوق، ما متوقع يعني يسوي الدبل باص الثرو باص، يعطيك هذا التسديد على المرمى، عنده الثقه يدخل بالعمق ما بين الخطوط. بس انت من تقول لي مثلا ايش يسوي ذا هو راكب راسه من تقول كاساس ايش يسوي له؟ تجيب يده مال الهواء على راسه. لا استاذ سامي هسه من تقول لي انت احمد خلف مدرب بالدوري اختار 3 لاعبين بالوسط